السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم إن شاء الله مبسوطين أعزائي وعزيزاتي؟ اشتقنا لكم والله. رجعت لكم هلا باختراع جديد ووصفة جديدة كتير طيبة وبدكم تحبوها وترعاكم فيها وتدعوا لي عليها. هي كعك التركي بالسمسم وبالدبس العنب. بدنا نساوي كمان معروق لحاله بلا شيء، وبدنا نساوي معروق بالتمر. العجينة السحرية الثلاثية احفظوها عني، هي عبارة عن 3 كاسات طحين، 3 معالق كبيرة حليب بودرة، 3 معالق كبيرة لبن، 3 معالق كبيرة زيت، معلقة كبيرة سكر، معلقة كبيرة خميرة، ومعلقة صغيرة ملح، وكاسة ونص مية دافية. هاي هي العجينة السحرية اللي بتزبط لكل شيء. هاي خلطتهم مع بعضهم ساويتها عجينة مطاطية ولا أحلى منها. بتتركوها لتختمر شي ساعة زمان. هذا التمر شو ساويت فيه؟ قمت من البزر حطيته بالطاحونة مع فستق ولوز وكاجو وشوية شوكولاتة وشوية عسل، حطهم بالطاحونة. ساويتها مثل اسطوانة عجينة قطعة شاف صغيرة. هلا هي ساويتها طابة. هلا بمدها، شايفين شلون بمدها؟ مثل مربع أو مستطيل على حجم هالاسطوانات تبع التمر. حطوا عليها وحده من هدول شايفين، وبتدوروها عليها. هي تبع التمر، وبتسكروا كناراتها. شايفين بسكروا كناراتها مشان ما شايفين من هون كمان بتسكروهم. دوروها بتردوا ولا احلى منها. واذا بدكم تكبسوا عليها وتدوروها شو ما بدكم منظر بدكم اياه تساووا. بعدين بتدوروها شايفين شلون، وتكبسوا وحده على وحده. هلا هاي نحطها على جنب نغطيها مشان تنتفخ شوي قبل ما نحطها بالفرن. هلا وحده ثانيه، هي طابه ثانيه كمان. هلا بنساويها اسطوانه كمان نحيفه كتير ونطولها مشان نساوي الكعك التركي. هذا الدبس، هذا دبس عنب خلطته معلقه بمعلقه مع مي. شايفين شلون؟ هذا مشان هلا بدي لك فيها الكعك قبل ما احطه بالفرن. هاي الفرن هلا جاهز. تم هيك بطولها للعجينه حتى تصير طواليه. شايفين شلون بلفها على حالها مثل الضفيره. لفها هيك وهيك وهيك. بعدين بساويها دويرة مكبسين على بعض. بلكها بالدبس بعدين بالسمسم. وهلا حساوي معروف هو بس الرغيف هيك مدور. شايف شلون؟ وبندهنه كمان بدبس، نحط عليه سمسم. هلا ساويتهم. هلا بغطيهم بمشمعة شي نص ساعة بعدين بحطهم بالفرن. الفرن عم بحميه على 425 فرنهايت حوالي 200 مئوية. طلعتهم من الفرن. حط عليهم دبس العنب. ان شاء الله تجربوها ببيتكم تنال اعجابكم وتدعوا لي. لا تنسون من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.